السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم مشاهدين الكرام في قناة المعهد الإسلامي العربي لعموم الهند ونيبال. نحن الآن في مدينة جيفور، مدينة التأنق والتبدع، وأخاطبكم هذا الحين وتشاهدون خلفي قصرا أنيقا، وهذا القصر يقال باللغة الهندية جل محل، ويمكننا أن نقول باللغة العربية قصر الماء. وهذا القصر الذي تشاهدونه خلفي ليس قصرا عاديا وليس قصرا عاما، وهذا القصر قصر أنيق المنظر، رائع البناء، وبديع التألف والتركب. وهذا القصر رغم جماله ورغم حسنه لا يعرف الكثير عن تاريخه، حيث بناه الملك مادو سينغ في القرن الثامن عشر تقريبا. وهذا القصر من خصوصيته أنه لا توجد فيه غرف للإقامة، وهذا القصر يشتمل على 5 طوابق. الطابق الذي ترونه خلف الماء هو الطابق الخامس، أما الطوابق ال4 السفلية فهي مغمورة بالماء وهي تحت الماء. فالآن نحن مع وفد من المعهد الإسلامي العربي تمشينا إلى هنا بعد صلاة الفجر، وأقدم لكم هذه النماذج بصورة الصور والفيديوهات في هذه اللحظات الصباحية المتنورة المباركة. فإليكم هذه النماذج، فأنتم ستتمتعون برؤية هذه المناظر إن شاء الله سبحانه وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.